هذا هو عمار الداديخي. عمار الداديخي هو أبو إبراهيم. سلم علي يا أبو. نسيت 3 أشهر اللي مضوا بهاللحظة. وبشكر الإعلام اللبناني اللي راحوا لعنا، وخاصة LBC ندى أندراوس وال New TV نوال بري.